السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة. النهارده ان شاء الله هنبدأ نكمل موضوع اللوكال اكزامينيشن بتاع الهارت، بس من ناحية الكلام اللي يخدم فيا في النظري، وبعد كده الجزء البراكتيكال او الكلينيكال اللي انت بتاخده ده انت بتذاكره احسن من الكلام ده بكتير. بس احنا عايزين ناخد شوية نوتس مهمة جدا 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 في موضوع الاوسكالتيشن عشان خاطر المذاكرة النظري بتاعتنا. الاوسكالتيشن بتاع الهارت لما بنيجي نسمع اصوات القلب، نحط السماعه على قلب العيان نبدا نسمع او بندور على 4 اصوات، وفي حاجتين بالاضافه معاهم. ال4 اصوات بنسميهم الفور هارت ساوندز، اللي هم الفيرست والسكند والثيرد والفورث هارت ساوند، وهنبدا نتكلم عنهم تفصيل امتى نسمعهم وامتى لا، امتى يعلوا وامتى يوطوا. وبعد كده في حاجتين قوي بنقعد نتحير كده ما بينهم كتير، حاجه اسمها ايجكشن كليك وحاجه اسمها اوبننج سناب. دول عباره عن ايه وبيجوا منين اصلا من الكلام ده ويتسمعوا ولا لا؟ كل الكلام ده ان شاء الله نعرفه النهارده. شويه نوتس مهمه جدا، ما بقولش ان انا هشرح الاوسكالتيشن من ناحيه الكلينيكال لانك اصلا عارفه اكتر من الكلام اللي احنا هنقوله بكتير، بس احنا هنركز هنفوكس على حاجات مهمه جدا لازم تعرفها. طيب نبدا كده عشان نبدا نعرف الاصوات دي جايه منين. لازم تفتكر معايا موضوع من الفسيولوجي، معلش هنكد عليك بقى ونبدا نتذكر الذي مضى، بس معلش يعني سريعا كده. كان عندي موضوع في الكارديوفاسكولار فسيولوجي حاجه اسمها كاردياك سايكل، اللي هي دوره القلب. ان القلب على مدار الشغل بتاعه في المره الواحده او في البلس الواحده، النبضه الواحده، البيت الواحده، ده صح، بيبدا يعمل حاجه اسمها سيستول ودايستول. السيستول والدايستول الحركه دي بتمثل ب8 فيزز، متخيل 8 مراحل بتمثل بيها حاجه اسمها البيت بتاع القلب. ال8 مراحل دول بنبدا نرتبهم كالاتي، نعرف اسمائهم بس. انا ما هقولكش لسه الترتيب، بس هنعرف الاسماء بعد كده نبدا نرتبهم. حاجه اسمها ايزومتريك كونتراكشن او ايزو فوليومتريك كونتراكشن، وبعد كده الماكسيمم ايجكشن وريديوسد ايجكشن، وبعد كده نبدا ندخل في مرحله اسمها بروتو دايستوليك فيز، وبعد كده الايزومتريك او الايزو فوليومتريك ريلاكسيشن، والماكسيمم فيلينج وريديوسد فيلينج والاتريال سيستول. طبعا مش هقعد اشرح لك بالتفصيل نفس الكلام اللي انت واخده في الفسيولوجي، والا مش هنخلص بقى النهارده. فاحنا عايزين ناخد الحاجات المهمه جدا اللي تخدم علينا. في البدايه كده الكاردياك سايكل دي عباره عن سيستول ودايستول، يعني ال8 مراحل على بعضهم بيعملوا السيستول والدايستول. مين فيهم بقى بيعمل السيستول ومين فيهم بيعمل الدايستول؟ ده اللي احنا عايزينه. خلاص طيب، قال لك بص، اول حاجه لو احنا عايزين نبدا نعمل سيستول، السيستول بتاعي او الكونتراكشن بيتمثل عن طريق ال3 مراحل دول. تمام؟ دول بيعملوا حاجه اسمها السيستولي او السيستول، اللي هو الكونتراكشن بتاع الهارت. ولما بتكلم على سيستول او دايستول ما بقعدش بقى افكر هو ده اتريوم ولا فنتركل، اقصد على طول فنتركل، اتفقنا؟ فلما اقول لك كونتراكشن اوف ذا هارت، لما اقول لك سيستول، لما اقول لك دايستول، على طول دماغك ترجم ان هو فنتركل نوت الاتريوم. عظيم جدا. لو احنا جينا بصينا هنا على ال3 مراحل دول، الايزومتريك كونتراكشن والماكسيمم ايجكشن والريديوسد ايجكشن، بيحصل فيهم ايه سريعا؟ اول واحده اسمها ايزومتريك كونتراكشن. لو نفتكر كده برضو من الماسل فيسيولوجي، كان عندك الكونتراكشن في الماسل نوعين، بيبدا حاجه اسمها ايزومتريك ويكمل ايزوتونيك. فالايزومتريك كلمه ايزو معناها ثابت، ومتريك اللي هو كان اللينث، طول العضله ثابت، يعني العضله مش بكونتراكت، مش بتقصر، مش ما بيحصلهاش شورتنج، مش بتبامب. امال بتعمل ايه؟ هو كل اللي بيحصل فيها كالاتي. لو ده مثلا الوول اوف ذا فنتركل واحنا عايزين نبدا نضخ من الفنتركل الى البلمونري ارتري، الضغط في البلمونري اعلى من الايه؟ من الرايت فنتركل قبل ما ابدا اضخ فيه، فانا عايز هنا يبقى اعلى من هنا، فابدا ازود البريشر جوه او التقل او التون او التنشن بتاع العضله جامد لحد ما التنشن هنا يبقى اعلى من البريشر الموجود على الفالف بتاع البلمونري ارتري، فاقدر ان انا اتغلب على البريشر، فانقل الدم من البريشر العالي الى البريشر مين؟ القليل. عشان اقدر ازود التنشن لازم اعمل ايه؟ افضل اعمل نفس الكلام لما ابدا مثلا اروح الجيم ولا حاجه وعايز ابدا ارفع البار او دمبلز معينه تقيله، فابدا اعمل ايه؟ وبعد كده ارفع، صح؟ هو نفس الكلام، انك بتبدا تحزق لحد ما يبقى التنشن بتاع العضله اتقل من التقل اللي بتشيله، فتبدا تعمل الاول ايزومتريك كونتراكشن تزود بيه التنشن، ولكن طول العضله ثابت، عمال ما بتحركش. كده وصلت للتنشن بقى اكتر من الطول اللي هشيله، اجي شايل كده، عملت شورتنينج، حولت الايزومتريك كونتراكشن لايزوتونيك. فاحنا هنا في البدايه بنعمل ايزومتريك كونتراكشن، فايدته ان انا بزود التنشن بتاع الفنتركل لحد ما يصبح اكبر من ضغط الاورطه لو احنا في الشمال، او البلمونري لو احنا في اليمين. طيب هنا المرحله دي هل في دم بينتقل من مكان لمكان، من مثلا من اتريم لفنتركل او من فنتركل للبلمونري او الاورطه؟ لا. ليه؟ لان كل الفالفز في مرحله الايزومتريك كونتراكشنز ار كلوزد، كل الفالفز ار
تمام؟ طيب بعد كده المرحله دي نهايتها ان احنا زودنا الكونتراكشن حلو جدا، وصلنا لاعلى هنا، نبتدي نفتح، صح؟ ده يبتدي يفتح وده يفضل مقفول، ما احنا كنا قافلين. ده لما يفتح هو البلمونري والاورتيك فالف يبتدي يحصل ضخ لمعظم الدم، صح؟ يحصل حاجه اسمها ماكسيمم ايجكشن. ايجكشن معناها ضخ الدم، يبدا يطلع معظم الدم من مين؟ من الرايت فنتريكل البلمونري ومن الليفت فنتريكل للاورطه. وبعد كده كميه الدم اللي هنا تبدا تقل شويه، فالضغط يقل شويه، فكميه الدم اللي هتبدا تروح تقل شويه، فيحصل حاجه اسمها ريديوسد ايجكشن ويروح بقيه الدم. كده احنا عملنا كونتراكشن، وكونتراكشن معناه ان احنا فضينا الفنتريكل في البلمونري او الاورطه، بتتكلم على يمين او شمال. طيب في المرحله دي في الوقت ده ايه اخبار الترايكاسبيد فالف والميترال فالف؟ كلوزد، مقفولين، صح؟ طيب يبقى اثناء ما احنا بنعمل سيستول دول مالهم؟ دول مقفولين. طب هم قفلوا امتى؟ امتى بيقفلوا؟ بص عشان تعرف بقى قفلوا امتى نبدا نكمل. بص معايا، في نهايه الريديوسد ايجكشن خلاص انا ضخيت الدم، هبتدي انتقل لمرحله جديده اسمها بروتو دايستوليك فيز. المرحله دي بتختم اللي انا بعمله في السيستول وبتبدا تهيئ للي هعمله في الدايستول. طيب بعد ما ابدا اخلص البروتو دايستوليك فيز الاقي ايه اللي بيحصل بقى؟ المفروض ان انا كنت هنا عمال اعمل ريديوسد ايجكشن وابدا اضخ دم، وعايز دلوقتي ابدا اعمل دايستول، صح؟ يعني عايز ابدا استقبل المره دي الدم من هنا، صح ولا لا؟ يبدا ينزل من الاتريم للفنتريكل، بس في نفس الوقت البريشر هنا قليل قوي، ولو سبت الفالف ده مفتوح الدم يبدا ينزل كده او كده على حسب تحكي يمين ولا شمال. فيقول لك ايه؟ اضطر بقى ان انا ساعتها اقفل ده وابدا افتح مين؟ اخلي ده مفتوح، ما ده خلاص هيبتدي يتفتح. فيقول لك في الايزومتريك ريلاكسيشن ايه اللي ابتدي يحصل؟ المفروض ده كان قافل هنا، صح؟ وهنا برده ده كان قافل وده كان فاتح. هيبتدي في الايزومتريك ريلاكسيشن ده يجي قافل على طول. يبقى ايه اللي هيحصل هنا للبلمونري فالف او الاورتال فالف؟ قال لك يقفلوا امتى؟ قال لك في الايزومتريك ريلاكسيشن، صح ولا لا؟ طيب يبقى الايزومتريك ريلاكسيشن برضو زيها زي الايزومتريك كونتراكشن، فيها كل الفالفز قافلين. ما هو دول كده كانوا قافلين، وبعد كده لما ده وده، صح؟ اللي هو الميترال ترايكاسبيد، لما جينا نبدا خلصنا السيستول بتاعنا في الايزومتريك ريلاكسيشن بقى نلاقي دول يبتدوا يقفلوا اللي هو الاورتيك والبلمونري، فاصبح الاربعه فالفز مقفولين. يبقى من هنا ناخد الفيزز من الكاردياك سايكل اللي فيها كل الفالفز ار كلوزد، هما الاثنين الايزومتريك اللي هو كونتراكشن والايزومتريك ريلاكسيشن. عظيم جدا. نيجي بعد كده الايزومتريك ريلاكسيشن اللي بيحصل فيها، انا عايز ابتدي اخد ده من الاتريم للفنتريكل بالمنظر ده، فاعمل ايه بقى؟ لازم الضغط في الفنتريكل يبقى اقل من الاتريم عشان يبدا ينتقل الدم او البلاد بتاعي من البريشر العالي للبريشر القليل. فالايزومتريك ريلاكسيشن مفيش عضلات بتقصر ومفيش عضلات بتطول ومفيش اصلا عضله بتتشد ولا بترخى، كل اللي بيحصل فيها ان بيبدا يقل التنشن بتاع مين؟ قال لك بتاع العضله بتاع الفنتريكل، فلما يقل التنشن يقل البريشر جوه الفنتريكل لحد ما يصبح اقل من الاتريم اللي فوقيه، فيبتدي في المرحله دي بيجهز الى انه يستقبل الدم. طيب يبقى هنا المرحله دي خدت كده فيها ايه اللي حصل فيها؟ قفل فيها الاورتيك ويل بالمونري فالف، صح؟ استعدادا للمرحله اللي بعد كده ومنعا ان هو يبداوا ينزلوا الدم لما البريشر هنا يقل. تيجي بعد ما انت خلاص وصلت لانك البريشر هنا بقى اقل من الاتريوم، هنبتدي نفتح مين بقى؟ قال لك نفتح اللي كانوا مقفولين اللي هم دول الميترال والترايكاسبيد فالفز. يبقى دول بيفتحوا امتى؟ لو انا عايز انزل الدم كده. طب انت هتنزل امتى وانا بعمل دايستول؟ بملى، صح؟ فنبدا نملى بقى. قال لك الاقي اول ما افتح كده الدم يبدا ينزل كالاتي، ينزل بكميه كبيره جدا بسرعه، حاجه اسمها ماكسيمم فيلنج فيز، وبعد كده الكميه اللي تبدا تنزل تقل شويه يبقى ريديوسد فيلنج. طيب قال لك بعد ما اعمل الاثنين دول اللي هو الماكسيمم فيلنج والريديوسد فيلنج، هلاقي ان الاتريوم ده فضى في الفنتريكل 70% من الدم اللي كان موجود فيه. يبقى المرحلتين دول بيحصل فيهم ايه؟ بينزل فيهم 70% من الدم اللي كان في الاتريوم الفنتريكل، بينزل كده لوحده يعني بالجرافيتي، تاثير الجرافيتي عادي والبريشر جريدينت، يبدا ينزل من الضغط العالي الضغط القليل تحت تاثير برضه الايه؟ الجرافيتي 70%. ودول بينزلوا لوحدهم، فبقول عليهم باسيف فيلنج. يعني في بعض الاساتذه الكبار ما بيقعدش يقول لك بقى ماكسيمم فيلنج، لا يقول لك باسيف فيلنج، تمام؟ معناها انه حصل لوحده بدون اي كونتراكشن. تيجي بعد كده في 30% مش راضيين ينزلوا. عارف لما تيجي تاكل كده، كان في حاجه زمان اسمها لوليتا، كانت جميله جدا، اللي هي جميله قوي. كنا نفضل كده نحط بقولنا نشفط الحاجات لوحدها لحد ما تيجي اخر شويه كده لو عايزين نجيبهم نيجي نشفطهم كده، صح ولا لا؟ نشفطهم بايه؟ نفضل ندوس على الورقه لحد ما تطلع. اللي كان بياكل لوليتا يفهم، كان ما بياكلش خلاص مش مشكله، ده كان قرف بنعمله احنا صغيرين، بس ما علينا. تيجي بقى لو انت عايز تنزل ال 30% تعصرهم،
صح ولا لا؟ طب نعصرهم ازاي؟ قال لك نعصرهم بمرحله اسمها اتريال سيستول. بالرغم ان اسمها سيستول الا ان هي احد مراحل الدايستول بتاع مين؟ بتاع الفنتركل. ما احنا اتفقنا السيستول والدايستول يقصد بيه الاساس الفنتركل. يبقى اخر بقى حاجه لو انا عايز افضي ال 30% اللي باقيين، لازم الاتريوم لو عايز انزل ال 30% اللي باقيين هنا يعصر نفسه. لما يبدا يحزق كده او يعصر يبدا ينزل ال 30% اللي باقيين. ده حصل نتيجه كونتراكشن، فما نقولش عليها باسيف، نقول عليها اكتيف. تمام فيلنج. طيب ده بالنسبه للاتريوم مين؟ اتريال سيستول. بعد ما انا نزلت ال 30% اللي باقيين كده انا خلصت دايستول، صح؟ عايز بقى الدم اللي انا نزلته ابدا اضخه كده، فعشان اضخه كده وما يطلعش هنا تاني لازم ان انا اقفل الفالف ده، فيبتدي انتقل بعد الاتريال سيستول الى المرحله دي مره ثانيه ايزومتريك كونتراكشن الاقي فيها ده قفل. طب ودول اللي هو البلمونري الميترال والاورتيك كانوا قافلين. يبقى اذا في الايزومتريك كونتراكشن بيقفل مين؟ قال لك بيقفل الميترال والترايكاسبيد فالف، صح؟ يبقى بيقفل في بدايه اهو، دي اول مرحله في السيستول ودي اول مرحله في الدايستول. يبقى اذا نقدر نقول ان الميترال والترايكاسبيد بيقفلوا في اول مرحله at the beginning of systole، وهنا نقدر نقول على دول الاربعه دول ان هم عباره عن الدايستول، صح؟ وان الاورتيك والبلمونري بيقفلوا امتى؟ قال لك بيقفلوا at the beginning في اول مرحله هنا في الدايستول، انما هنا الميترال والترايكاسبيد بيقفلوا في اول مرحله في السيستول. وفايدتهم ان الميترال والترايكاسبيد يمنعوا رجوع الدم تاني من فنتركل اتريوم during الفنتريكولار سيستول، والبلمونري والاورتيك بيمنعوا الريجرج بتاع البلاد او رجوع الدم مره ثانيه من الفنتركل الى البلمونري او الاورطه during مين؟ قال لك during بيمنعوا رجوع الدم من البلمونري والاورطه الى الفنتركل خلاص during مين؟ during الدايستول. خليه بس ينزل من الاتريوم للفنتركل. طيب كده اقدر اقول ان الميترال والترايكاسبيد بيقفلوا امتى؟ انا عايزهم يقفلوا لما ده يبدا يكونتراكت. ده يكونتراكت انت في السيستول، يبقى الميترال والترايكاسبيد يقفلوا at the beginning of systole في اول مرحله في السيستول اللي هي الايزومتريك. ما هي المراحل دي نازله بالترتيب كده. طيب والبلمونري والاورتيك يقفلوا امتى؟ at the beginning of diastole اللي هو يقصد في الايزومتريك ريلاكسيشن. بس يقول لك قفله الميترال والترايكاسبيد تاخد معاها جزء من اللي بعدها، الايزومتريك واللي بعدها اللي هي تلاقي برضو الماكسيمم انجكشن خلاص بيبدا يقفل فيه مين؟ بيقفل يعني بيكمل فيه قفل الميترال مين؟ الميترال ترايكاسبيد فالف. طيب ده كده حاجات كانت في الفسيولوجي زمان. ده كان بالنسبه للكاردياك سايكل. تعالى بقى نبدا نتكلم على الاصوات الاربعه الفور هارت ساوندز بتوعنا ونتكلم على الجيشن كليك والاوبننج سناب. الفيرست هارت ساوند عايز اعرف عنه بالظبط اربع حاجات. ايه السبب بتاعه وبيحصل امتى؟ الحاجات اللي تعلي الصوت ده، الحاجات اللي تقلل الصوت ده. اربع حاجات تخلصهم. طيب اول حاجتين احنا خلصناهم اوريدي. ايه اللي بيعمل بقى الفيرست هارت ساوند؟ قال لك قفل البيبان او قفل الشبابيك بتاع القلب اللي هو الميترال والترايكاسبيد. الميترال في الشمال والترايكاسبيد في اليمين. لما الفالفز دي يقفلوا يعملوا الصوت كانك بالظبط الفالفز دي لما بتفتح تبقى فاتحه لتحت كده. لما بتيجي تقفل at the beginning of systole في الايزومتريك كونتراكشن يعملوا كده. بص يجوا خبطوا كده. الخبطه دي بتعمل لك الصوت. لو اتخبط جامد يعمل لك الصوت عالي، لو اتخبط بالراحه او ما خبطش اصلا ما يعمل لك صوت واطي، صح كده؟ تعال نشوف ازاي عشان تفهم ايه الحاجات اللي بتعلي بقى والحاجات اللي بتقلل. احنا خلاص اتفقنا ان السبب كلوجر اوف mitral tricuspid valves at the beginning of systole ومقصود بيها الايزومتريك كونتراكشن وفهمنا كويس جدا. عشان تفهم بقى الحاجات اللي تعلي وتقلل تعال نشوف النورمال بيحصل ايه. تعال مثلا نبدا ناخد عمنا ده عباره عن الميترال فالف. الميترال فالف اللي بيحصل بقى يقول لك واحنا بنعمل دايستول يعني والدم بينزل من الاتريوم للفنتركل. تخيل كده الفالف بيبقى فاتح بالمنظر ده اهو. ادي الفالف فاتح كده اهو. ده لو احنا بنملى صح كده، بنملى مين؟ بنملى الفنتركل. ادي الفالف يا سيدي فتح، تلاقي الدم عمال ينزل. اول ما الدم يبتدي يملى لحد ما يوصل للنقطه دي، وكل ما يرفع شويه يجي شايف الشطفه بتاع الفالف دي الكاسب ده يجي مزقوق. يعني هو كان كده يبدا الدم يزقه لفوق بالمنظر ده، وهكذا الناحيه الثانيه كانت نازله مثلا كده شويه فتلاقي الدم يبدا يرفعها بالمنظر ده. فكل ما يبدا الدم يبدا هنا يملى اكتر كل ما يبدا يرفع الكاسب ده اكتر. فتخيل دي اترفعت كده بص اهو اترفعت، ودي اترفعت كده اهو. فقرب الاثنين كاسبس من بعض قوي صح ولا لا؟ ولما الكاسبس تقرب من بعض لما تيجي بقى تقفل، يعني تخيل كده لو انت فاتح باب سنه صغيره وجيت قفلته، مهما
قفلته جامد مش هيعمل صوت عالي قوي، لانه كده كده كانوا قريبين من بعض جدا، صح؟ انما لو الباب بعيد يعني فاتح كده على مصراعيه، وجيت عملت الباب كده وهو بيقفل يجي طخ قافل جامد، يبقى كل ما القصبص كانوا بعيد لما تيجي بقى تقفلهم هيقفلوا جامد يعملوا صوت جامد، انما لو قريبين قوي من بعض وتيجي تقفله مش هيلحق يعمل صوت جامد. يبقى انت شرط انك تعمل تعلي الفيرست هارت ساوند لازم القصبص يبقوا بعاد عن بعض. طيب وانت بقى الحاجات اللي كانت بتقربهم من بعض ان يملى دم كتير، فكل ما يملى دم كتير عامل زي نظريه السيفون، تلاقي البكره من جوه او الكره من جوه تبدا ترفع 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 لحد ما صباعها تيجي قافل الميه، صح؟ فانت نفس الفكره، طول ما انت بتملى دم طول ما القصبص عمالين يرفعوا لحد ما يقربوا من بعض. كانوا كده لما قربوا من بعض لما يجي يقفلوا يعملوا خبطه بالراحه فيعملوا لك الصوت اللي انت بتسمعه الطبيعي اللي هو النورمال فيرست هارت ساوند. طيب لو انا بقى عايز ان انا اعلي الفيرست هارت ساوند خلي القصبص بعاد عن بعض، يعني اعمل ايه؟ ما تخلوا اللي كان بيقربهم يعكسوا، ايه اللي كان بيقربهم يملى كتير خلي يملى قليل. ايه الحاجات بقى اللي تخلي الفنتركل يملى قليل سواء في اليمين او في الشمال؟ امسك في هنا في الشمال الميترال فالف ماله اهو ده كده الميترال، يبدا يحصل له ميترال ستينوزس ينفع الميترال ستينوزس هنا ايه اللي يحصل بقى؟ الفالف يبقى بص ما بينزلش دم كتير، ما هو الستينوزس دي لما ينزلش دم كتير يملى هنا قليل، ولما يملى قليل القصبص ما يقربوش من بعض قوي، فلما تيجي تقفل يسكع، صح؟ ترزع الباب على طول. طيب الميترال ستينوزس هنا زيها ترايكاسبيد ستينوزس اهو، الترايكاسبيد فالف لما يبقى فيه ستينوزس الدم اللي ينزل هنا يبقى قليل، فلما يبدا يملى قليل القصبص ما يقربوش من بعض نظريه السيفون، ولما ما يقربوش من بعض يبقوا بعد يجي تقفل تسكع، ولما تسكعه يرزع الباب جامد جدا فيبدا يعمل صوت عالي، يبقى ميترال ستينوزس وترايكاسبيد ستينوزس. تمام؟ طيب في حاجه تاني غير كده قال لك التاكيكارديا. ما هو فكره برضه التاكيكارديا ان القلب شغال بسرعه، وما دام شغال بسرعه يبقى فتره الكاردياك سايكل فتره الدايستول اللي بيملى فيها قليله، وما دام بيملى قليل هيبقى القصبص بعاد عن بعض مش بيقربوا، لما يبعدوا عن بعض لما تيجي تقفل الباب يسكع قوي. عظيم قوي. ده كده بالنسبه للحاجات اللي تعلي، يبقى مايترال وترايكاسبيد ستينوزس وتاكي كارديا. طيب في بقى حاجه تاني، الحاجات اللي تقلل الفيرست هارت ساوند ايه بقى؟ قال لك عكس، يعني بدل مايترال ستينوزس يبقى مايترال ريجيرج، بدل ترايكاسبيد ستينوزس يبقى ترايكاسبيد ريجيرج، حلو جدا كحفظ بس نفهمها، وبدل تاكي يبقى براديكارديا. تعال نفهم في المايترال ريجيرج وترايكاسبيد ريجيرج ليه الريجيرج يقلل الفيرست هارت ساوند؟ طبعا احنا بنتكلم على فيرست فما تقعدش بقى تقول لي اورتيك وبالمونري دلوقتي، صح؟ علانين. طيب المايترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج تعال نفهم على واحده فيهم كده. يلا يا سيدي ادي المايترال. تخيل كده مايترال ريجيرج معناه ايه؟ الفالف ما بيقفلش زي الناس يعني اصلا القصبص ما بتقربش، هم اصلا بعض وما اصلا ما بيحصلش ما بينهم كونتاكت، وما دام ما فيش كونتاكت يبقى الصوت مش هيحصل او هيحصل بطيء جدا يبقى ضعيف قوي، صح؟ فتلاقي الفيرست هارت ساوند قليل، وهكذا في الترايكاسبيد ريجيرج. ما دام ريجيرج يعني ارتجاع، الدم بيرجع، ما دام بيرجع يبقى الفالف ما بيقفلش، ما دام ما بيقفلش ما فيش كونتاكت ما بينهم، صح؟ يبقى الصوت هيبقى واطي جدا. طيب او البراديكارديا، هتقول لي بقى لا البراديكارديا مفيش الفالف بيقفل زي الناس، اقول لك حلو، بس الفكره في البراديكارديا ايه؟ تعالى كده خلصنا دول. البراديكارديا يقول لك القلب بيعمل دايستول كتير جدا، فتره الدايستول طويله، وما دام فتره الدايستول طويله يبقى بيملى كتير، وما دام بيملى كتير يبقى بيرفع القصبص كتير وبيقربهم قوي من بعض. فلما تيجي بعد كده تبدا تعمل السيستول ويجي الفالفز يقفلوا، هم اصلا بيكونوا قفلوا من كتر ما هم قربوا من بعض، صح؟ يبقى فكره البراديكارديا ان انا عمال املى دم فدول عمالين يرفعوا يقربوا، مليت اكتر رفعوا يقربوا خالص لحد ما لازقين في بعض. فانت لما تيجي بقى تعمل سيستول وتيجي ترزع الباب هو اصلا مقفول، هترزع ايه؟ يعني الباب لو مقفول جيت سكعته هيعمل صوت؟ مش هيعمل صوت، فتلاقي الصوت واطي جدا، صح؟ يبقى دي الحاجات اللي تقلل مين؟ اللي تقلل الفيرست هارت ساوند. يبقى فكره الباب لو انت عايز ان الباب ده في الفيرست هارت ساوند يعمل صوت جامد افتحه واسع، صح؟ واسكعه. عشان تفتحه واسع ما تخليش الفنتركل يملى قوي، والحاجات اللي ما تخليش يملى قوي يا اما الدنيا هنا ضيقه يا اما بيشتغل بسرعه. ضيقه يبقى مايترال ترايكاسبيد ستينوزس يشتغل بسرعه يبقى تاكي. او حاجه تاني عايز اخلي الصوت واطي، انا عايز اخلي الصوت واطي قرب الباب قوي، صح؟ يعني ايه قرب الباب قوي؟ يا اما تبقى فيه براديكارديا فالقصبص قريبين جدا من بعض، صح؟ بسبب ان انا بملى كتير، او ان انت تعمل مايترال ريجيرج ان هم اصلا ما يقفلوش، صح ولا لا؟ ان الباب اصلا بيبقى مفوت. تخيل كده مثلا عارف انت البيبان انت بتفتحها كده وتيجي سابع فتيجي راجع تاني، ما بيخبطوش في بعض، بيروحوا وبيرجعوا، صح؟
حلوه جدا البيبان دي، تبقى داخل كده يفتح الباب وتلاقي الباب قفل لوحده رجع، يخبطوش صح، يخبطوش في بعض فمش هيعملوا صوت. هو نفس النظام فكره الريجرج. تعال ناخد بقى السكند هارد ساوند. تعال نميز كده ما بين الفيرست والسكند. الحاجات اللي تبدا تتحكم في صوت الفيرست هارد ساوند عالي او واطي هو مدى بعد الباب عن مكان قفله. لو بعيد لما تيجي تقفله يقفل جامد، لو قريب يعمل صوت بالراحه. هنا بقى السكند هارد ساوند اللي يتحكم فيه البريشر اللي بيقفل الباب، قوه قفل الباب، مش المسافه اللي هو بعيد عنها قريب منها، قوه قفل الباب. طيب يبقى ايه قوه قفل الباب دي؟ البريشر اللي انا بقفل بيه الباب. بص بقى معايا، اول حاجه بالنسبه للسكند هارد ساوند عايز اعرف برضو عنه 4 حاجات. ايه السبب اللي بيعمله؟ بيحصل امتى؟ وايه الحاجات اللي بتعليه وايه الحاجات اللي بتوطيه؟ بيحصل ازاي؟ بسبب قفل المره دي البلمونري فالف خلاص والاورتيك فالف، اورتيك وبلمونري، تمام؟ طيب وهما الاثنين بيقفلوا ات ذا سيم تايم في بدايه الدايستول. ليه بقى في بدايه الدايستول؟ عشان البريشر هنا كان قليل قوي والدم بيفضي من الاتريا من الفنتريكل، والبريشر هنا عالي، فمش عايز الدم ينزل من البريشر على البريشر قليل، عايز ينزل كده بس، فافل البلمونري وهناك قافل الاورطه عشان خاطر الدم ما ينزلش مره تاني. يبقى كده بقفله امتى؟ ات ذا بيجيننج اوف دايستول. واحنا فاهمين بقى قوي ان البيجيننج اوف دايستول يوصل بيه الايزومتريك ريلاكسيشن. شوف بقى فكره الكاردياك سايكل. طيب تعالى بقى نبدا نتكلم على الحاجات اللي بتعليه. قال لك اللي يعليه ان يقفل بقوه جامده، بقوه بريشر، صح؟ لو انت بتتكلم بص هو بيقفل امتى اصلا؟ لما ده يبدا يعمل دايستول. يعني انت تعمل دايستول بعد ما يخلص ضخ الدم هنا والدم هنا يبقى كتير. بص وانت بتضخ من هنا لهنا الضغط هنا بيبقى عالي، هنا يبقى قليل. لما كل ما بتبدا تضخ دم اكتر الضغط هنا يوطى وهنا يعلى. يعني بص الفنتريكل كان عالي والبلمونري او الاورطه قليل، فبدات اضخ من فنتريكل للبلمونري او الاورطه، فكل ما اضخ الاقي الضغط هنا الدم بيقل، فالضغط هنا يقل والضغط هنا يعلى، ما ده بيكتسب دم، الضغط هنا يقل والضغط هنا يعلى لحد ما الاثنين يتساووا. وبعد كده تبدا توصل لنقطه ان لما تبدا تضخ شويه كمان تلاقي الضغط هنا قل وهنا بقى اعلى، فساعتها الدم ممكن يرجع من الاورطه او البلمونري للفنتركل مره ثانيه، فساعتها لازم الفالف يقفل على طول، فتلاقي البريشر هنا لما يعلى يجي هوب قفل البلمونري فالف الاورتيك فالف، صح ولا لا؟ فعشان خاطر يمنع رجوع الدم فيبدا يقفل في بدايه الدايستول. عظيم جدا. فيقول لك يبقى اذا البريشر بتاع البلمونري اورتري او البريشر بتاع الاورطه هو اللي بيقفل الاورتيك والبلمونري فالف. طيب امتى بقى يقفل جامد الفالف ده؟ لما البريشر فيهم يعلى. يعني مثلا لو عالي في البلمونري يبقى حد عنده بالمونري هايبرتنشن، لو عالي في الاورطه، الاورطه ده اللي هو سيستميك هايبرتنشن اللي هو من الضغط، صح ولا لا؟ طيب ده كده بالنسبه ليه الاسباب اللي تعلي ان الضغط يبقى عالي. يعني ضغط في البلمونري اسمه بالمونري هايبرتنشن او ضغط في الاورطه اسمه سيستميك هايبرتنشن. ايه الحاجات اللي توطيه؟ قال لك 2 ستينوزس و2 ريجرج. وما تبصش بقى تقول لي مايترال تريكاسبيد، احنا بنتكلم في سكند، يعني اقصد مين؟ اقصد اورتيك وبلمونري، خلاص يبقى قفلت الموضوع بقى اتلم على طول. ايه الحاجات بقى اللي اتقلل؟ قال لك بالمونري ستينوزس واورتيك ستينوزس. اشمعنى؟ هو انا لو عندي هنا ستينوزس دي الفنتركل هيضخ للاورطه او البلمونري دم كتير ولا قليل؟ قليل. يبقى الدم لما يروح للاورطه قليل او للبلمونري والدم اللي يبقى هنا قليل، الضغط هنا ما يعلاش قوي، فما يبقاش في هايبرتنشن يسكع الباب جامد، صح؟ ما انا قلت لك السكعه معتمده على مش المسافه بتاع الباب وانما قوه البريشر. لو انا عندي ستينوزس والفالف ده ضيق مش هعرف اصلا ادي دم كتير، فالبريشر هنا مش هيعلى لدرجه انه يسكع الباب، ده بالعكس هيبقى اقل من النورمال، لان الدم اللي بيروح اقل من النورمال فضغط هيبقى اقل من النورمال، فيبدا يقفل الباب بالراحه قوي، مؤدب قوي الستينوزس ده. طيب ايه تاني؟ يبقى دول عشان اصلا مش بيعلوا البريشر، انما دول البلمونري ريجرج والاورتيك ريجرج. اتفقنا فكره الريجرج ان الباب مفوت، الفالف مفوت، صح؟ فبيعدي الدم رايح جاي. فانت اذا ايه اللي بيحصل بقى؟ الباب ما بيقفلش فما بيعملش صوت، يعني صوت بيبقى قليل جدا. ده فكره الايه؟ السكند هارد ساوند. في بقى حاجه مهمه جدا جدا في السكند هارد ساوند الا وهي السبليتنج. في حاجه اسمها سبليتنج هارد ساوند، ان الصوت ده بقى عكس الفيرست يتسمع صوت واحد كده، انما السكند هارد ساوند يتسمع كايه؟ ممكن يتسمع كصوتين، يحصل له سبليتنج، يتقسم. ايه بقى فكره القسمه ده؟ تعال نشوف. السبليتنج بتاع السكند هارد ساوند معناها ان الكومبوننت يتسمع 2 كومبوننتس. انت متخيل؟ يعني الصوت يتسمع صوتين. ازاي يا دكتور؟ احنا بنسمع فيرست سكند لب دب. السكند نفسه ممكن يتسمع صوتين، بس ده محتاج ناس بتعرف تسمع كويس جدا وناس بتتمرن انها تسمع بسماعها كويس كتير قوي.
ساعتها توصل لمرحله انك تعرف تسمع السبليتنج. احنا بنحاول بقى نقول انك لو عايز تسمعه في الانسان تعمل ايه؟ نورمالي ما بيتسمعش الا في حاله واحده، قال لك لو الانسان عايز اسمعه فيه اخليه ياخد شهيق انسبيريشن واسمع السكند هارد ساوند السبليتنج بتاعه اثناء ما بياخد الانسبيريشن بتاعه. اشمعنى يعني اثناء الانسبيريشن مش الاكسبيريشن؟ نورمال عمره ما يتسمع اثناء الاكسبيريشن. بص، المفروض ان الاثنين فالفز نظريا بيقفلوا مع بعض يفتحوا مع بعض، صح؟ بس فكره السبليتنج يقول لك ان اللي بيحصل سبليتنج ان البلمونري فالف يقفل متاخر شويه عن الاورتيك فالف، بس متاخر بدرجه يعني حاجه بسيطه خالص. فلما يقفل متاخر شويه كانك بتعمل بص كده قفل بالمنظر ده مثلا الاورتيك وده البلمونري، فالاورتيك يقفل ورا البلمونري، فتلاقي نفسك خلاص كده اهو بالمنظر ده بيقفلوا ورا بعض على طول، فيعمل لك 2 كومبوننتس. ليه بقى بيحصل اثناء الانسبيريشن بقى بالذات؟ اثناء الانسبيريشن زي ما احنا واخدين قبل كده في الفسيولوجي بيبدا يزيد الفينس ريتيرن، اللي هو الدم اللي راجع عن طريق السوبيريور والانفيرو فينا كيفا، صح؟ تمام. لما الدم يبدا يرجع عن طريق السوبيريور فينا كيفا والانفيرو فينا كيفا كتير، يبقى اذا هيبدا ينزل من الاتريوم من الفنتريكل الرايت مش الليفت، لان الليفت ما عندوش حاجه اسمها فينس ريتيرن، فيبدا ينزل الفينس ريتيرن يبقى كتير، فالفيلنج في الرايت فنتريكل يبقى كتير، فلما يملى كتير ياخد وقت اطول على ما يفضي الرايت فنتريكل، ولما ياخد وقت اطول يبقى البلمونري فالف يقفل متاخر حبه عن الاورتيك فالف. ده اثناء الانسبيريشن. اثناء الاكسبيريشن الفينس ريتيرن عادي، فالدم اللي راجع عادي طبيعي مش كتير، فيقفل في نفس الوقت بتاع الاورتيك فما يتاخرش عنه فيتسمع كمان كومبوننت. يبقى لو نورمالي ممكن تسمعه during مين انسبيريشن. طيب ممكن بقى اسمع الانسان السبليتنج اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن. يا لهوي ازاي بقى؟ بص، عايز اعرفك وافكرك ان احنا بنتكلم على الوايد سبليتنج. يعني ايه وايد؟ يعني الصوتين بعاد عن بعض شويه، السكند هارد ساوند صوت قفل البلمونري الاورتيك بعاد عن بعض شويه. في الحالات دي بقى ايه بقى الحالات دي؟ طبعا كلها حالات مرضيه. اول واحده اسمها بالمونري ستينوزس ورايت باندل برانش بلوك والاتريال سيبتال ديفكت او الاي اس دي. تعال نشوف ازاي. اول واحده البلمونري ستينوزس. البلمونري ستينوزس ليه يعمل سبليتنج وازاي اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن؟ هل في فرق ولا لا؟ تعال نشوف. بص يا سيدي، البلمونري ستينوزس يحصل فيه اثناء الانسبيريشن سبليتنج كالاتي. بالمونري ستينوزس، صح؟ ليه بقى؟ المفروض ان الاستينوزس ده مشكلته في الانسبيريشن. تخيل بقى لما واحد يكون عنده بالمونري ستينوزس هيبقى عنده مشكلتين. المشكله الاولى انه عنده دم كتير وان عنده سكه ضيقه. الكلام ده بيحصل امتى؟ اثناء الانسبيريشن. ده مشكله مين؟ البلمونري ستينوزس. اثناء الانسبيريشن عنده دم كتير وسكه ضيقه، الاثنين دول يخلوه يعمل وايد سبليتنج. ازاي؟ اثناء الانسبيريشن بيزيد الفينس ريتيرن، نفس النظريه اللي كنت قايلها لك، فده كده كده بيخليه في المتاخر. فدي فكره الدم الكتير. الدم الكتير فكرته اللي هي زياده الفينس مين؟ الفينس ريتيرن. والسكه الضيقه انه مش بيفضي على طول، بياخد وقت عشان يفضي. فده بالنسبه للبلمونري مين؟ بالمونري ستينوز. السكه ضيقه فبياخد وقت على ما بيفضي، فيقفل متاخر عن الفالف اللي مش ضيق. طيب فيبدا يعمل لي اثناء الانسبيريشن يعمل سبليتنج. حلو، سهله. اثناء الاكسبيريشن بقى ايه اللي يخليه يعمل سبليتنج؟ اهو اثناء الاكسبيريشن اعتقد مفيش زياده في الفينس ريتيرن، فمش هيبقى عندي نقطه دم كتير، بس لسه ستيل عندي موضوع المشكله السكه الضيقه اللي هي الاستينوزس، صح ولا لا؟ ومشكله الاستينوزس بيخليه واخد وقت على ما بيفضي، فبيبدا يقفل متاخر. فناخد من ده ايه بقى؟ ان في البلمونري ستينوزس بيحصل السبليتنج اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن، ولكن في مين اوضح؟ اللي عنده اسباب اقوى واوضح واكتر، اللي هو في الانسبيريشن. ديورنج انسبيريشن السبليتنج يبقى واضح والصوتين بعاد عن بعض قد كده مثلا، انما اثناء الاكسبيريشن في سبليتنج بس الصوتين قريبين من بعض شويه، خلاص واضحين بس اقل وضوح من الانسبيريشن. يبقى دي ممكن يحصل فيها سبليتنج في وايد سبليتنج في الانسبيريشن والاكسبيريشن. ايه تاني يحصل في الشيخ والزفير؟ قال لك الرايت باندل برانش بلوك، ودي مالهاش دعوه بقى بحته ليه ان في سكه ضيقه وده لا خالص. امال فكرتها ايه بقى؟ في الرايت باندل برانش بلوك معناها ان انا عندي ادي الاي في نود وادي الاي في باندل، خلاص المفروض بتتقسم الى رايت وليفت.
الرايت مقطوعه بايظه فيها باندل برانش بلوك، يبقى الليفت بس اللي شغاله، فالكهرباء تيجي لسه نود الاي في نود والاي في نود اي باندل تبدا تمشي في الليفت باندل برانش وتبدا تروح للليفت فنتريكل بريكنج فايبر تكهربه ينقبض، وبعد كده الكهرباء تبدا تنتقل من الليفت فنتريكل الى الرايت فنتريكل. شوف بعد ما وصلت للليفت وبعد ما توصل للرايت فنتريكل يبتدي هو كمان يكونتراكت وهو الليفت بيخلص، فتلاقي اذا الرايت بيعمل كونتراكشن بتاعه متاخر فبيفضي في وقت متاخر فيقفل الفالف بتاعه متاخر اللي هو البلمونري فالف. صح كده؟ يبقى ده في الرايت باندل مين؟ في الرايت باندل برانش بلوك. تمام؟ طبعا لما الرايت يوصل له كهرباء متاخر يقفل يشتغل يفضي متاخر فيقفل في الاخر متاخر. قال لك ممكن حالات الاي اس دي الاتريال سيبتال ديفكت اشمعنى بقى؟ الاي اس دي ليه؟ تخيل كده ان انا عندي دم في الرايت اتريم والليفت اتريم في نفس الوقت، بس الضغط في الليفت اتريم اعلى من الرايت اتريم، ده الطبيعي. فتلاقي ان الدم يبدا ينتقل من الليفت اتريم الى الرايت اتريم عبر الاتريال سيبتال ديفكت ده. ادي الديفكت مكانه اهو، صح؟ فالدم لما ينتقل هنا يجي بدل ما الرايت فنتركل بينزل له دم فقط اللي جاي عن طريق الفينس ريتيرن سوبرفير فينا كيفا، لا بدا يجي له اللي جاي من الليفت سايد، فده يملى كتير، لما يملى كتير يفضي كتير كانك بتزود الفينس ريتيرن. يبقى الاي اس دي ممكن يعمل وايد سبليتنج بسبب انه بيخلي الرايت فنتركل يملى كتير، او ثبت ان اكتر من 80% من حالات الاي اس دي عندهم رايت باندل برانش بلوك معايا، فدول كلهم يعملوا سبليتنج، بنقول عليه وايد سبليتنج لان الكومبوننتس الاثنين بعاد عن بعض شويه. على عكس ده في اسباب تعمل لك نارو سبليتنج، وكلمه نارو سبليتنج يعني الصوتين يقربوا من بعض، وما دام قربوا من بعض يبقى البلمونري سليم، بس الاورطه بدل ما هو كان بيسبق بدا يتاخر فبدا يقرب من مين؟ من البلمونري. مين بقى الاسباب بتاعتي؟ اعكس، بدل بالمونري ستينوزس يبقى اورتيك ستينوز، يبقى هنا المشاكل في الشمال او ليفت باندل برانش بلوك. وهنا نفس الاسباب، فكره الاورتيك ستينوزس ليه الاورتيك ستينوز يعمل سبليتنج نارو سبليتنج؟ وانت عندك اورتيك معناه انه مش بيفتح زي الناس، فالفنتركل الشمال بياخد وقت على ما بيفضي. تخيل كده مثلا انا مثلا في الطبيعي خلاص بجري اسرع من زميلي، خلاص اسرع منه بكتير، لما بتعب بجري زي زميلي. انت متخيل؟ يعني انا في الطبيعي اسرع من زميلي، لما بتعب وابقى تعبان بجري زي زميلي. نفس الفكره، انا كنت في الطبيعي بقى في الاسرع من البلمونري، صح؟ وبيبقى في فرق ما بيننا وايد سبليتنج. لما بدا يحصل حاجه اسمها اورتيك ستينوز، اورتيك فالف بدا يضيق، فبدا الفنتركل الشمال ياخد وقت على ما يفضي، فالاورتيك فالف يتاخر. فلما يتاخر، شوف ده لما بيتاخر بيجي في الزمن مع ده، فبيقرب من وقت قفل مين؟ من وقت قفل البلمونري، ولكن بيسبقوا برضه، بس بدل ما بيسبقوا كتير بيسبقوا شويه صغننين قوي، فيبقى في نارو سبليتنج. طيب ده كان بالنسبه للاورتيك ستينوزس. في برضه الليفت باندل برانش بلوك نفس الفكره، ان انا عندي ادي الاي في نود والاي في باندل وادي الايه الرايت والليفت، الليفت مقطوع وفي ليفت باندل برانش بلوك فيها دامج، وانما الرايت شغاله، تروح الكهرباء في الرايت تكهرب اليمين، وبعد كده الكهرباء تمشي من اليمين الرايت فنتركل الى ليفت فنتركل، بعدين تكهربه فياخد وقت على ما يتكهرب فيتاخر الفالف بتاعه، وتاخره معناه انه يقرب شويه من قفل مين؟ البلمونري. ما هو انت بص عندك ده قفل الاورتيك وده قفل البلمونري، تمام؟ في طبيعي السبليتنج، فالاورتيك اهو بيقفل اسرع من البلمونري، لما يبدا يتاخر شويه تلاقيه بيقفل كده اهو، شوف دي هنا انما دي هنا، فبرضه بيقفل اهو بيقفل اسرع منه، ولكن الفرق ما بينهم صغير. لما تيجي تبص في الفرق الطبيعي هتلاقي، شوف ده كان بيقفل فين وده كان بيقفل فين، يا مارك ده كان السبليتنج وايد سبليتنج، انما هنا بقى فيه نارو سبليتنج معايا. لما كان في مشكله في الاورتيك قرب من قفل مين؟ البلمونري. اتمنى اكون اتفهمت كده وضحتها على الاخر يعني. ده كده بالنسبه لموضوع السبليتنج. تعالى بقى نبدا نشوف ثالث هارد ساوند ومهم جدا جدا، هو الفورث هارد ساوند. لو خلصناه يعتبر الموضوع خلص. الثيرد هارد ساوند عايز اعرف عنه حاجتين، بيحصل ازاي وليه، يعني ايه السبب بتاعه وامتى كمان. بص كده معايا، اول حاجه يقول لك الثيرد هارد ساوند نورمالي مش موجود، ما بنسمعهوش. انت بتسمع لبضه بالمنظر ده. لو انت لقيت ثيرد هارد ساوند عند حد كبير مش طفل صغير، اعرف ان هو باثولوجيكال ساوند. الاطفال الصغيره ممكن نسمع عنها اللي هنشوف السبب دلوقتي. طيب ايه بقى السبب بتاع ثيرد هارد ساوند؟ هل هو في حاجات بتتسكع؟ قال لك لا، في حاجات بتتهز. مين اللي بيتهز ده بقى؟ قال لك الفنتركل، الوول بتاع الفنتركل لما ينزل عليه الدم يخبط فيه يبدا يعمل حاجه اسمها فنتريكولار فايبريشن. عارف لما تبقى مشغل فايبريشن بتاع الموبايل كده يفضل يعمل
كل شويه كده ويبدا يهز كده ويعمل صوت. هو نفس الفكره. خبطه الدم جامد في وول بتاع فنتركل ضعيف، فنتركل خفيف، يخلي الفنتركل الخفيف ده يتهز مع الدم اللي بينزل عليه. طيب ايه بقى اللي يخلي الفنتركل يتهز؟ يا اما فنتركل طبيعي بس نازل عليه دم كتير يبقى زياده البلاد فلو، يا اما بقى الاكتر واللي بيحصل السبب الاشهر ان الدم اللي نازل عادي بس الفنتركل ضعيف. الفنتركل ضعيف معناها ايه؟ بنسميها فلابي مايوكارديوم. فلابي مايوكارديوم. ايه بقى اللي يخلي الفنتركل ضعيف كده وفلابي؟ قال لك ان هو اصلا ما بيتغذاش كويس. انا دلوقتي لو ما باكلش هبقى تعبان واي حد يزقني هقع على طول، صح؟ وهبقى خفيف جدا. ونفس الفكره مايوكارديوم تعبان ما بيروحلوش دم فيبقى ضعيف، اسكيميك او اسكيميا، او مايوكارديال انفاركشن حته من القلب ماتت فبقت ضعيفه تتهز، او ممكن اخر حاجه هارت فيلير. والهارت فيلير ده ممكن يكون ليفت هارت فيلير، ممكن يكون رايت فنتريكولار فيلير. لو هو ليفت فنتريكولار فيلير تسمع الثيرد هارت ساوند فين؟ هل تسمعه على المايترال ولا تسمعه على الترايكاسبيد؟ اكيد المايترال، صح ولا لا؟ ولو انت بتتكلم على ليفت على رايت فنتريكولار فيلير لازم تسمعه على الترايكاسبيد بس، دي حاجه اساسيه يعني. طيب دي كده الحاجات اللي تعمل لك حاجه اسمها فلابي مايوكارديوم. ممكن حد عنده مايوكاردايتس ما يضرش. دي كده الاسباب، يا اما دم نازل سكعه جامد فخلى الفنتريكل العادي يتهز، يا اما لا الدم نازل عادي بس الفنتريكل ضعيف قوي فاي كميه دم ينزل عليه يهزوه، بنسميها فلابي مايوكارديوم. دي اسبابها هيحصل امتى؟ المفروض ده كده الاصوات اللي احنا بنسمعها الطبيعي الاسود ده حاجه اسمها لضب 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 وهكذا. فده الفيرست هارت ساوند، ده السكند فيرست وبعد كده سكند وهكذا. تمام؟ طيب المفروض بقى ان احنا عندنا دي سايكل كامله، السايكل الكامله بتشمل سيستول ودايستول. وانا قلت لك ان الفيرست يبدا بيحصل الفيرست هارت ساوند اللي هو يقفل المايترال ويقفل الترايكاسبيد عشان خاطر القلب يبتدي يعمل سيستول، فهو بيقفل ويحصل السيستول، صح؟ طيب ادي الفيرست هارت ساوند. طيب المفروض بقى ان هنا يحصل السيستول وبعد كده يحصل السكند هارت ساوند يقفل البلمونري والاورتيك عشان يعمل الايه؟ الدايستول، صح؟ يبقى ده كده الفيرست ستول السكند دايستول وهكذا، وتبدا تكرر الموضوع. لو جينا مسكنا بقى المفروض ان هو ثيرد يبقى يحصل امتى؟ بقول لك يحصل اثناء الفنتريكولار فايبريشن لما الدم ينزل على الفنتركل. طب ما الدم ينزل على الفنتركل لو هو نازل من الاتريوم الى الفنتركل يبقى لازم الفالف اللي ما بين الاتريوم والفنتركل فاتح، اللي هو سواء المايترال او الترايكاسبيد فاتح، فالدم يبدا ينزل. يبقى اكيد ما دام ده فاتح يبقى ده قافل، ما دام ده قافل يبقى قفل لعمل سكند، يبقى هو بيحصل بعد السكند. طيب ده كده السكند يحصل بقى بعده هنا ولا هنا ولا هنا ولا في انهي منطقه بقى خلال المنطقه دي كلها؟ مش انت عندك منطقه الدايستول اتفقنا في الكاردياك سايكل انها كانت 4 فيزز، كانت بتشمل كده اول مرحله ايزومتريك ريلاكسيشن وبعد كده ماكسيمم فيلينج ريديوسد فيلينج اند اتريال كونتراكشن، اول 4 فيز. ادي دي المرحله وليكن بتاع الايزومتريك ريلاكسيشن، واحنا اتفقنا الايزومتريك ريلاكسيشن او كونتراكشن كل الفالفز فيها قافله فلا هينزل دم من هنا ولا هنا، يبقى اكيد مش هتحصل هنا. اول ما الفالف يبتدي يفتح يبدا يحصل بقى الصوت، لان ساعتها الدم يبتدي ينزل من اتريم الفنتريكل فيبدا يخبط. اول ما الفالف ايه؟ يفتح، يبقى هنا يحصل هنا في المنطقه دي كده الثيرد هارت ساوند بعد ما تخلص الايزومتريك مين؟ ريلاكسيشن. ده يبقى اس مين؟ السلام عليكم اس 3. تمام؟ طيب ده كده بالنسبه للثيرد هارت ساوند. ما تنساش فكرته او سببه الفنتريكولار فايبريشن، يخبط الدم فيتهز، صوت الهز ده الثيرد. الفورث هارت ساوند مفيش اسهل منه، ليه بقى؟ هو كل الفكره اللي فيه يقول لك سببه انه فيه باورفول اتريال كونتراكشن، الاتريوم بيعمل سيستول بقوه اقوى من الطبيعي. طيب هل بقى الاتريوم لما بيعمل سيستول قوي هو ده اللي عمل الصوت؟ لا، ادى الى حاجه عملت الصوت. ازاي بقى؟ تخيل كده، عارف احنا كده لما نيجي نلعب لعبه حلوه اجي اقول لك بص يعني انا عايزك تشد ايديك جامد ضدي كده وتبقى ناحيه وشك كده، فلو انت لو انا شديت بالراحه قوي كده وسبت هتخبط وشك بالراحه، صح؟ ايه رايك بقى لو انا جيت دلوقتي شديت جامد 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 وجيت سبتك مره واحده هتلاقي وش ايديك خبطت وشك جامد، صح؟ اللي بقوه ده الاتريال سيستول القوي ده هيبدا يؤدي الى حاجه تعمل الفورث هارت ساوند. ازاي بقى؟ قال لك بص يا سيدي، تخيل كده ان احنا عندنا مايترال فالف طبيعي وترايكاسبيد فالف طبيعي، تمام؟ ايه بقى اللي يحصل؟ بس احنا عندنا دلوقتي وليكن هنا بالمونري ستينوزس، يلا هنا اهو
في كده بالمونري ستينوزس. لما يبقى هنا في ستينوزس، لما الفنتريكل يكونتراكت الضغط هنا يبقى عالي صح، لما بيكونتراكت ده حاجه ضيقه فعايز يتخلص من الدم مش عارف، فالبريشر هنا يعلى. وبرده البريشر هنا لما يعلى على اللي قبله صح. بص بقى معايا، لما انا دلوقتي البريشر هنا عالي والاتريوم عايز يفضي عليه، بقى البريشر في الفنتريكل اعلى من الطبيعي، فالاتريوم بيحتاج قوه عاليه عشان يفضي على الفنتريكل. الفالف ده ما فيهوش طبيعه، ما فيهوش حاجه مشكله الترايكاسبيد، وانما الفكره كلها ان البريشر في الفنتريكل عالي نتيجه البلمونري هايبرتنشن او البلمونري ستينوزس، سواء هنا ضيق او الضغط هنا عالي فيعلي الضغط في الفنتريكل. فاذا الاتريوم عشان يقدر يفضي الدم كويس جدا في مرحله الاتريال سيستول، مش احنا اتفقنا يا جماعه ان الدايستول 4 مراحل تاني اهو، ايزومتريك ريلاكسيشن وماكسيمم فيلينج وريديوز فيلينج واتريال سيستول. الاتريال سيستول ده لو لقى ان الضغط هنا عالي عشان يقدر يفضي لازم ينقبض بقوه، ولما ينقبض بقوه الفالف هنا مفيش مشكله عادي جدا، فيبدا يضخ الدم قوي جدا عشان يقدر يتغلب على البريشر، فالدم يتزقب بقوه كبيره فيجي خبط في الفنتركل سكعه كبيره، ولما يخبط بسكعه كبيره يعمل لك صوت فايبريشن برضو صح. بس الفايبريشن هنا ناتج عن مين؟ عن الباورفول اتريال كونتراكشن. طيب يبقى ده لو حصل مثلا واحد عنده بالمونري ستينوزس او هنا زيها اورتيك ستينوزس، البريشر الدنيا ضيقه هنا او سيستميك هايبرتنشن، الضغط عالي هنا فيعلي على الفنتركل، ولما يعلي على الفنتركل الاتريوم لما يجي ينقبض ضده ينقبض بقوه كبيره جدا تضخ الدم بدفعه تخبط جامد قوي في الوول بتاع الفنتركل فتعمل لك الصوت. طيب يبقى كده ده السبب، يا اما بالمونري او سيستميك هايبرتنشن او اورتيك فالف ستينوزس او بالمونري فالف ستينوزس. يحصل امتى بقى هذا الصوت؟ اسمعه امتى؟ اكيد ده الفورث هارت ساوند، وبيحصل وانا الدم نازل من الاتريوم للفنتركل، يبقى لازم يبقى بعد الاس 2. طب يحصل في انهي مرحله في دول كلهم؟ مش هو بيحصل اثناء الاتريال كونتراكشن؟ طب ما احنا قلنا دي ايزومتريك ريلاكسيشن ودي عباره عن ماكسيمم فيلينج ريديوز فيلينج اتريال سيستول، يبقى يحصل هنا ده كده يحصل فيه مين؟ الفورث هارت هارت ساوند، ده مكانه على عكس الثيرد كان مكانه هنا صح؟ طيب ده كده نقول عليه الفورث هارت ساوند او اس 4. يسألك سؤال، هل الميترال ستينوزس يعمل اس 4؟ يعمل فورث هارت ساوند؟ ميترال ستينوزس يعني احنا مثلا هنا اتفقنا زي تراكيتال ستينوزس، تخيل كده هنا ميترال فالف، احنا قلنا اورتيك ستينوزس وسيستميك هايبرتنشن. طب هل الفالف ده لو ضيق يعمل هنا فورث هارت ساوند؟ لا. ليه بقى؟ لان لما يبقى ضيق مهما البريشر هنا عالي قوي الدم ما بينزلش كتير فما بيخبطش. انا قلت لك الفكره في الخبطه، بس الخبطه نتيجه ان الضغط هنا عالي، مش خبطه لوحدها، مش خبطه زياده بلاد فلو من السما كده، ولا خبطه ان الحاجات اللي احنا قلناها في الثيرد هارت ساوند، لا خالص، خبطه نتيجه ان البريشر في الاتريوم عالي، ساعتها اقول الفورث هارت ساوند. طب الفورث هارت ساوند احيانا بقى يسموه هنا الاس اي 4 ده لانه ناتج عن الاتريوم فيسموه اتريال ساوند، ولانه بعد الاس 1 اللي هي تؤدي الى السيستول، الاس 1 هنا والاس 4 هنا اهو صح؟ اس 1 اهو اللي هو يؤدي الى السيستول فيسموه بري سيستوليك ساوند. يبقى بري سيستول او بري سيستوليك ساوند او اتريال ساوند او بنسميه اس 4. اخر حاجتين بقى في الهارت ساوندز الا وهي الحاجتين مميزين كده اسمها ايجكشن كليك واوبننج سناب. احنا ما دام خلصنا الثيرد والفورث كل واحده فيهم بتقابل واحده من دول. يعني يقول لك بص كده عشان بنخلص منهم على طول، الايجكشن كليك تحصل دايما مع الفورث هارت ساوند وهنشوف ليه، والاوبننج سناب تحصل مع الثيرد هارت ساوند، يبقى السناب تحصل مع الثيرد خلاص كده سهله اهو، مش فيها اصلا الايجكشن كليك تحصل مع الفورث بس كده، الثيرد يحصل مع السناب بس. طيب بص بقى ازاي، يقول لك اول واحده الايجكشن كليك فكرتها او الصوت بتاعها المره دي مش من قفل الباب، من فتح الباب. قال لا فتح الباب يعمل صوت، ما انت لو عندك الباب بيزيق هيعمل صوت. طب لو انا مثلا دلوقتي بفتح الباب واخويا بيرخم عليا من بره وبيزق قصادي فانا بزق كده الباب هيزيق صح؟ فيقول لك لو الفالف ضيق في ستينوزس وهو الباب بيتفتح يعمل صوت. انت متخيل بقى؟ طيب يبقى هنا فكره الايجكشن كليك بيحصل بسبب مين؟ قال لك بسبب فتحه البلمونري والاورتيك، فتحه البلمونري فالف والاورتيك مين فالف يعملوا حاجه اسمها ايجكشن كليك. طيب ايه بقى الحاجات اللي تعمل هذا الصوت؟ قال لك نفس الاسباب اللي كانت بتعمل الفورث هارت ساوند، اللي هي لو في سيستميك هايبرتنشن بالمونري هايبرتنشن او بالمونري ستينوز اورتيك ستينوز. ما احنا قلنا لو الفالافل ضيقه
ايه اللي هيحصل؟ هتفتح بتزييقه كانها بتزيق صح، تعمل لك صوت. طيب ايه تاني؟ قال لك لو في سيستميك هايبرتنشن بالمونري، ما هو لو في هنا بريشر عالي الفالف مش هيفتح بسهوله، لان الفالف بيفتح ناحيه فوق صح كده؟ فلو البريشر هنا عالي الفالف يفتح بصعوبه، كأن بالظبط في ستينوزس. ده كان بالنسبه للاجكشن كليك. فاي حد يقول لك انت سامع هنا اجكشن كليك ولا لا، لو الدكتور قال لك مثلا العيان ده عليه فرصه على من غير ما تفكر اكيد عليه اجكشن كليك، اي عيان عنده فرصه عنده اجكشن كليك. تعال ناخد بقى الاوبننج سناب. الاوبننج سناب سببها فتحه وهو بيفتح الميترال والترايكاز. طب وهما بيفتحوا ايه اللي يخلي الباب وهو بيفتح يعمل صوت؟ لو ضيق صح. طيب انا بقول لك فتح الميترال والترايكاز لو بيفتحوا مضيقين، يعني في ميترال ستينوزا او ترايكاز ستينوزس، يعني تقريبا هي كانت نفس الاسباب اللي تعمل ثيرد هارت ساوند. عشان كده لو انت ليك ثيرد هارت ساوند قول في اوبننج سناب. صعب هذا الكلام. يبقى ده بالنسبه للاربع اصوات ومعاهم الريجكشن كليك والاوبننج سناب. اتمنى يكونوا يتفهموا، واشوفكم في حلقه جديده ان شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.